السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم هاد الكيكه ديال المول العجيب بالكريمه، كتجي لذيذة وكتجي هشيشه، كتجي بنينه بزاف. كنتمنى تفرجوا في الفيديو وما تنسونيش اخواتي بلايكاتكم، الله يجازيكم بخير. ونبداو على بركة الله. بسم الله على بركة الله. هنا عندي في الاناء جوج حبات تاع البيض اللي يكون القياس ديالهم متوسط، عندي نص كاس تاع سكر سنيده، وعندي قبيصه ديال الملحة وكيس تاع سكر vanille. صافي غادي نطرب الكل مزيان حتى كيولي داك البيض اللون ديالو ابيض كيف ما كتشوفوا، راه غير بالطراب اليدوي. صافي كنزيد عليهم نص كاس تاع الزيت العادية وكاس تاع الحليب، هاد القياس ديال كاس تاع العنبه. صافي هنا كندير الكاس الاول ديال الدقيق اللي يكون مغربل من قبل، وجوج معلقات كبار ديال الكاكاو، كاكاو المر او الساشيات، ديروا جوج ساشيات تاع الكاكاو، وجوج خميرات تاع الحلوى، عندي هنايا 16 غرام. صافي كنخلط الكل مزيان حتى كينسجموا، وكنزيد نص كاس ديال الدقيق وكنخلط مزيان. كاضافه غنزيدو معلقه كبيرة ديال الخل اللي كتعطينا واحد الهشاشه للكيك، كيجي داك الكيك ديالنا مفشفش وزوين. صافي هنا عندي المول العجيب اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق، وغنفرغ فيه الخليط ديالي. وهنايا يكون الفران ديالكم سخون من قبل. صافي وكندخلوا الكيكه ديالنا طيب من التحت حتى كطيب وكتحمر، وكنهبطوها شوية لتحت يتحمر ليها غير الوجه ديالها شوية وكنخرجوها. صافي هذا هو القوام ديالها، راه كتجي هشيشه وكتجي طرية بزاف بزاف. صافي هنا كنشد واحد نص كاس تاع الحليب وكنسقيها مزيان، وبالخصوص من هاد الجناب ديالها كنسقيوها مزيان باش يتشرب هذاك الحليب. بالنسبة للكريمه انا درت هنايا كاس مع مرش ديال الكاس تاع العنبه مع مرش بالكريمه اللي طربته. وصافي ومن الاحسن الكريمة السائلة ما تطربوهاش بزاف باش ما تجيكمش عاقده. انا هنايا راه طربتها بزاف، بحال نقول فاتت القياس ديالها، جاتني واحد شوية عاقده، هي ما خاصهاش تجي عاقده. وصافي وكنعمر بها ديك الحفيره ديال الكيك، كنسرحها على الوجه ديالها مزيان. صافي هنا ندوزو لل glaçage. عندي واحد 10 ديال القطع ديال الشكلاط كالا اللي غندوبهم في حمام مريم، وغنزيد عليهم واحد المعالقة كبيرة ديال الزيت العادية، وغندير هنا دانون ديال الشكلاط. صافي غادي نطربهم مزيان حتى كيولي عندي واحد ال glaçage اللي هو منسجم. في هاد الوقيته هادي حاولوا خفوا ايديكم مزيان باش غير تتفرغوا داك ال glaçage كتسرحوه على الوجه دغيا باش هداك الشكلاط ما يجمدش معانا. وكنهبطوا شوية على دوك جنيبات كتزيين باش تعطينا واحد المنيضر اللي هو زوين. وصافي وهنايا زدت واحد شوية ديال الشعرية ديال الشكلاط. صافي كتزيين، بغيتو ديروها ما بغيتوش ديروها كاختياريه. وهذا هو القوام ديالها، راه كتجي هشيشه هاد الكيكه هادي، كتجي كتذوب في الفم. كنتمنى تجربوها وما تنسونيش اخواتي بلايكاتكم، الله يجازيكم بخير. راه كتجي هشيشه وكتجي فتية، كتجي زوينة بزاف. هذا هو القوام ديالها كيف ما كتشوفوا. وبالصحة والراحة، وتا الفيديو الماجي إن شاء الله. مع السلامة.